عليكم السلام. هذه الحلقة رقم 361 ولا زلنا في حديث البخاري عن الإسراء والمعراج، ودي الحلقة الخامسة. له رواية تانية البخاري ذكرها ابن كثير في تفسيره لسورة الإسراء. وقال البخاري حدثنا يحيى بن وكيع حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك. شيء غريب يعني، ابن شهاب الزهري كان فين وكان أنس بن مالك؟ أنس بن مالك كان موجود في الكوفة في العراق، وابن شهاب الزهري كان موجودا في دمشق. يعني ايه اللي قابل ده عند المهم. ولا كان ابو ذر يحدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. طب ابو ذر ده راجل كان انصاري. قال فرج عن سقف بيتي وانا بمكه. هنا بقى يجيب لك في الروايه دي يجيب لك بقى حكايه شق الصدر، ان هو حدث مش بقى كان قبل كده بقول لك ان عند المسجد الحرام، هنا بقول لك لا ده هو موجود في بيته وكان نايم في امان الله يا اخوان. فرج عن سقف بيتي، راح ان سقف البيت بتاعه مفتوح، وطبعا مش حاجه نزلت ولا تراب نزل ولا حاجه، وانا بمكه. فنزل جبريل ففرج صدري، فتح صدره، ثم غسله بماء زمزم. طب جاب ماء زمزم الزمات دي له طبعا من بيت النبي وماء زمزم، وجاب او كانوا موجود معاهم يا اخوانا كونتينر ولا حاجه. ثم جاء بطست من ذهب عيار 24 ممتلئ حكمه وايمان، يا للهول، فافرغه في صدري. يعني من الطشت اللي مليان حكمه وايمان راح جاي اقلب في صدره. ثم اطبقه وراح قافله، ثم اخذ بيدي فعرج بيه الى سماء الدنيا، فجاءت سماء الدنيا قال لقدر افتح الى اخر العك اللي احنا قلناه قبل كده، بس في بقى تغيير. قال لخازن السماء افتح. قال ومن هذا؟ قال جبريل. قال هل معك احد؟ قال نعم معي محمد. قال ارسل اليه. قال نعم. فلما فتح علونا الى السماء الدنيا فاذا رجل قاعد على يمينه اسوده وعلى يساره اسوده. يعني شويه اسود الناحيه دي، شويه اسود الناحيه دي. اذا نظر قبل يمينه ضحك، يعني قال لك هي او، واذا نظر قبل شماله بكى، قعد يعني يعيط يبكي. فقال مرحبا بالنبي الصالح والابن الصالح. قلت لجبريل من هذا يا جبريل؟ من الراجل اللي عمال كل شويه يبص هنا يضحك ويقول او، وبص الناحيه دي ويبكي ويعيط؟ يعني ده شغل بقى امينه رزق بقى ولا ايه الموضوع؟ وبعدين قال له مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. يعني بعد ما مسح عينيه وبعد ما سكت من الضحك قال له ازيك يا ابني وبتاع. فقلت له من هذا يا ابني؟ قال من هذا؟ قال هذا ادم، وهذه الاسوره عن يمينه وعن شماله نسم بنيه، يعني دول عياله، يا للهول. فاهل اليمين منهم واهل الجنه، والاسود التي عن شمالهم واهل النار. يعني الناحيه دي اولاده اللي هيخشوا الجنه فيبص لهم ويضحك ويقول لهم او، والعيال التانيين بقى قال لهم اهل النار يقول لهم اقصى عليكم. وقاعد طول النهار طبعا بهذا النظام، طول النهار قاعد عمال يبص هنا يضحك ويبص هنا يبكي، يا كبد عليه. وبعدين فقال، وبعدين راح طلع السمندون فقال هذا افتح يا سمسم. طبعا كلمه سمسم دي من عندي. فقال غزوة مثل ما قال أول ففتح. فلما قال أنس فذكر أنه وجد في سماوات آدم وإدريس وموسى وعيسى وإبراهيم ولم يثبت كيف منازلهم. قال ذكر أنه وجد آدم في السماء الدنيا وإبراهيم في السماء السادسة. قال أنس فلما مر جبريل ونزل عارف قال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. ده لما راح لإدريس قال من هذا؟ قال إدريس. ثم مر موسى فقال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح. من هذا؟ قال موسى. ثم مرته بعيسى مرحبا بالنبي الصالح والصالح. من هذا؟ قال عيسى. ثم مرته ابراهيم فقال مرحبا بالنبي الصالح والصالح. من هذا؟ قال ابراهيم. قال الزهري، تخلف واحد راوي تاني، فاخبرني ابن حزم ان ابن عباس وابن حي الانصاري كان يقولان النبي صلى الله عليه وسلم ثم عرج به الى السماء اللي مش عارف ايه. قال الزهري فاخبرني ابن حزم ان ابن عباس. طب ابن عباس ايه اللي عرفه؟ ده ابن عباس يا اخوانا النبي مات وهو عنده 7 8 سنوات وكان عايش في مكة، ولم يرى النبي إلا لما راح مع أبوه، على حسب ما بتقول السيرة بتاعته، راح مع أبوه يقابل النبي وهو جاي في فتح مكة. وبعد كده رجع ابن عباس مع أبوه العباس في مكة، والنبي رجع المدينة. بعد كده النبي مات. طيب أنت يا ابن عباس أنت كنت عيل صغير، إيه اللي عرفك بحكاية الإسراء يعني أو المعراج الهلس بتاعهم؟ يعني ده أنت كنت عيل. لكن المهم بقى، وبعدين يعني يقول لك ايه؟
قال الزهري فأخبرني ابن حزم أن ابن عباس وأبا حبة الأنصاري. طب أبو حبة ده حبة فوق حبة تحت، أبو حبة ده الأنصاري، إيه اللي عرفه؟ ده هو راجل أنصاري كان في المدينة، إيه اللي عرفه الكلام؟ المهم هلسن فيه هلسن فيه هلسن، هلسن بالسين مش بالثاء. المهم فأخبر ابن حزم أن ابن عباس وأبا حبة الأنصاري كان يقولان قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم عرج بي حتى ظهرت لمستوى أسمع فيه صريف الأقلام، يعني الأقلام اللي هي بتسجل أعمال الناس. طيب تسجيل أعمال الناس يعني بلى ورسلنا لديهم يكتبون، يعني ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يعني ملائكة تسجل الأعمال هي تحيط بك أنت مش فوق. هتقولي للجهل بقى، هذا الجهل يستحق جائزة نوفل مش نوبل. ثم عرج بي حتى ظهرت المستوى أسمع فيه صريف الأقلام. قال ابن حزم وأنس بن مالك قال صلى الله عليه وسلم ففرض الله على أمتي 50 صلاة فرجعت حتى مررت على موسى فقال مهتم قال 50 صلاة فرجع أرجع ربك لبكرة تقول هذا فرجع موسى فقلت وضع شطرها، يعني 50 7 25 مرة واحدة. فقال ارجع يا ربك ان امتك لا تطيق هذا فرجع فوضع شطرها. الله، يعني 25 وضع شطرها يعني 12 ونص يعني. فقال ارجع ربك ان اطيق هذا فرجع في 5 في الاخر بقى صفت على 5 وهي 50. وقال لك لا بدل القول يعني كده خلاص بقى بعد كده خلاص مش هرجع في كلامي، ولكن قبل كده كان بيرجع. يعني دي تعامل زي الجدع الجدع الممثل عبد الفتاح القصري يقول لك اخر مره مش هرجع فيه. فرجع على موسى قال ارجع ربي قلت قد سحرت مرين فانطلق حتى اتي بي الى سدره المنتهى فغشيها الالوان لا ادري ما هي ثم ادخلت الجنه فاذا فيها حبائل اللؤلؤ ذات ربوه كالمسك. وهذا لفظ البخاري، ده الكلام اللي بيقوله ابن كثير، وهذا لفظ البخاري في كتاب الصلاه، يعني كتاب الصلاه في كتاب البخاري يعني في صحيح البخاري، وراه في ذكر بني اسرائيل وفي الحج وفي حديث الانبياء وطرق اخرى عن يونس الى اخره. احنا هنا هنضيف حاجه صغيره قوي في حكايه المساومه اللي هي اخترعوها في موضوع الصلاه، ان هو 50 يروح يقول له طب نزل شويه ونزل كذا نزل شويه نزل كذا نزل كذا. انا في نظري ان الذي وضع هذه المساومه وهي طبعا مذكوره في احاديث ثانيه كتير قوي هو نقل هذا المعنى من سفر التكوين. يعني سفر التكوين 17 تحدث عن، يعني هو القرآن الكريم ذكر ان الانبياء تجسدوا وذهبوا الى ابراهيم يبشرون زوجته بانها ستلد اسحاق ثم بعد اسحاق يعقوب، ومن بعد كده قالوا نحن هنروح الى قوم لوط وندمرهم. والقرآن كان مذكر ان هو ابراهيم عليه السلام كان يجادل في يعني في التخفيف عن قوم لوط الى اخره. فلما ذهب عن هو روعه وجاءته البشرى يجادلون في قوم لوط. اللي مذكور في التوراة في سفر التكوين 17 من 19 وما بعدها بيقول لك بقى ان ربنا هو اللي راح، استغفر الله العظيم، يعني الجرأة على ربنا سبحانه وتعالى. الجماعة اللي هم بتوع الرواة واخدينها من الذين كتبوا التوراة. وقال الرب ان صراخ سدوم وعمورة قد كثروا وخطيئتهم قد عظمت انزل وارى الى اخر الكلام. وبعدين موسى ابراهيم قال افتهلكوا البر مع الاثيم عسى ان نكون 50 برا في المدينه افتهلكوا المكان وتصفى عنه من اجل 50 الذين فيه. وبعدين بعد كده قال له طيب خلاص المهم انه وجدت 50 برا في المدينه فاني اصفى عنهم بكذا. بعد كده بلاس قال له طب بابا نقصر 50 برا الخمسه افتهلكوا المدينه بالخمسه. قال ان نجدت هناك 45 يبقى انا هصفى عنه. قال لك يمكن ال 40 اذا المهم هذه المساومه الموجوده في سفر التكوين 17 في من 19 وما بعدها. هذه المساومه نجد ظلا لها او تاثرا بها فيما ذكره الرواة الكاذبون المفترون في المساومه بين ان اللي بعت موسى بيبعت النبي محمد فوق من 50 ينزلهم الى 5 في الاخر الى نفس الكلام، وهو نفس الهجصي. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.